الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله هيا على هيا على هيا على هيا على هيا على خير العمل هيا على خير العمل الله أكبر لا إله إلا الله لا